السلام عليكم. السلام عليكم. بابي لاله. الله يطول يسلمك. عمرك. منين جيتينا؟ انا هشيمه من سلا، وجيت نيابة عن الاب ديالي، بغى يقدم واحد l'article. المهم هاد l'article déjà كان خداها من مكناس، من عند un Français، ما عرفتش la durée واش 20 ans ولا 40 ans، donc انا كنوب عليه باش يقدمها. شنو القصة ديالها؟ اخر عندكم ثمن. idée ديال donc هادي كان شافها السيد، كان غادي déménager، غادي يمشي في حالته، وكان عطاها لواحد عنده un bazar تما في هذا في مكناس، وشافها الوليد، عجباتو، وهو من محبي التحف، اصلا عنده تحف في الدار. كاين عنده شي فكرة على القصة ديالها وشنو qu'est-ce qu'elle représente، منين inspirée؟ donc انا بالنسبة لي، اللي شرح لي انها console اللي شحال هادي عندها واحد القصة ديال كانت عندكم في الدار، حطينا في الدخلة ديال الدار. ايه، كانت عندها بلاصتها. بلاصتها. بلاصتها ومازال. هي c'est en bois effectivement، la statue bien elle est en sûr. bois et Oui, je pense qu'elle est inspirée de l'époque victorienne، ولا لا سي سالم؟ شنو كتظن انت على هاد؟ Sculpture, oui. De statue. Alors, à mon Inspiration. avis, ça n'a rien à voir avec l'époque victorienne. Pour moi, la consola ديال 1940 1950 peut-être pas plus، والمرايه elle est plus récente ديال 1970، وهذيك القنصوله عندها نحته وعندها un plateau كله géométrique، وعندها l'assise ديالها حتى هي كلها géométrique، وهذيك المراية اللي هي نفس اللون وماشي ال vernis فحال فحال، عندها motif floral. انا pour moi هذاك le mélange اللي بغى يمكن الواحد يديرو، mais c'est pas dans le même style.